FM. الكلمة ليك. مرحبا بكم مرة أخرى ولا نمرو 19. ايوه، النظام هكا هو، 18 جات على البار، 19 جات كامله. جات كاملة. نقولوا مبروك لأنيس قاسم، مرحبا بك أنيس، تقرب juste لل micro، ألف مبروك. عايشك، بارك الله. numéro بطاقة تعريف يوفى ب 19، بالزهر اليوم. كيفاش سمعت؟ خاطر خلطت plus ou moins في الوقت. نسمع. ها؟ يوميا نسمع كاب اف ام. نخدم جمعه بجمعه، جمعه تخليني نسمع، نخدم العشيه تخليني ديما branché، surtout من ال4 حتى ل7. هيا مرحبا. branché على الكاب اف ام. كي تخدم الصباح branché كاب اف ام مش اذاعه؟ في الصباح من 8 حتى من غير ما تسمي الاسامي تاع. لا لا لا، ما نسميش، انا juste كان تعمل دوره. الاذاعه اللي في بالك، فما اذاعه اخرى برشا عباد ما يسمعوهاش. Très bien، اوه محلاه، تستاهل 500 دينار. منظم ياسر. مش 100 دينار. مبروك. البارح قلنا 18، قلت على البار. قلت على البار، اي، قلت ان شاء الله غدوه يلعبوا على 19. لعبوا على 19، جات لعب على 19. قل انت ظاهر لعبنا 18 باش نزيدوا ال numéro من بعد. والله لا، ما او شوف. ها؟ هكاك بيني وبين روحي قلت ممكن غدوه يلعبوا على 19. يا اخي اليوم بزهرك لعبنا على 19. لعبنا على 19 وحس البوس واصل الميكرو. في شكون قاعد نبوس؟ بصح tout de suite. رئيس نقابة الكورة محمد علي، مبروك خويا، joyeux anniversaire. نجم نبوس؟ اي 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 اي. اقعد احكي. كل عام وانت بخير. محمد علي المبروك، اليوم عيد ميلاد وعمل 23 سنة، حاجة تفرح برشا. اصغر منك بجمعة. اصغر مني بجمعة، اصغر مني بجمعة. مبروك محمد علي، اليوم عيد ميلادك. والتليفون anniversaire. Anniversaire، anniversaire، نستني نستني. بربي مروان، جاش مرة taxiste تليفون ما سوناش؟ Impossible. الف مبروك. شنو جبت لنا؟ خلينا نشوفوا عاد، نكتشفوا كالعاده، كيما نحبوا نحن. كما العاده، كما العاده. اي، هذا هو المطلوب. هاو جاب لنا محمد علي. Voilà voilà. هذا cadeau لي انا باش نروح بيه للدار. يعطيك الصحه، جاتو، يعطيك الصحه محمد علي. اما انا شنو نهزو باش نهزين في l'autoroute، هو يروح بيه للدار، فهمت؟ صح. كتبت لك على الفيسبوك راهو. اي bien sûr، والله جاني message على الفيسبوك، اما l'appareil الاخرى اللي في حسيلو حكايه في الدار، فهمت، ما نستعملهاش، فهمت. طيب. كلموني الدار قالوا لي نزار بعث لك message وكل عام وانت حي بخير. قداش عملت اليوم؟ اصغر منك بجمعه يا. لا بالحق، 44، 45. 45. 45. ما شاء الله ما شاء الله، زاد البركه. تسكر تليفونك خير ما روني تفرحنا محمد علي. بالحق محجوب يقلق فينا. هيا بيت لحظه ونرجع، خلينا نكملوا مع انيس. ال 19 ربحتك 100 دينار، c'est bien. انت تجي ديما في القرعه؟ خاطر numéro 80 ما عرضنيش برشا، ما نتذكرش. لا عمر. ما نجيش ديما خاطر الاغلبيه ديما نخدم في نابل وديما بعيد، فهمت، ديما انا نقول الوقت ما اليوم الزهر. منين جيت اليوم؟ اليوم في السيونفيل. ها هوني قرابي، مش بعيد. قلت زعما ثم شكون انا وفيها قرعه. اه يا اخي خطفت. قلت زعما ثم شكون ياخذ قبلي ولا؟ والله ما تصورش، خاطر ديما seul numéro ديما صعيب شويه. هي ذاك علاش نحن قلنا لا، خاطر يسمعوا فينا نقول لك ساعات يصعبوا، ما لا 19 موجود. هاو موجود، لا موجود، اما انا قلت لك ديما ساعات انت وزهرك، مش تو par rapport 18. عندي صاحبي البارح numéro 18 مش taxiste. خساره. على الاقل لك فرحان توا، ربحت 100 دينار مزوت وزيد خفضوا لكم 50 مليم، معناها 50. 50 فرنك على الاقل. اليوم نص الليل. اي اليوم نص الليل. انت صبيت plein déjà؟ لا لا. ما صبيتش. اقرا حسابك، très bien. عيد ميلادك وقتاش؟ تعدى le 29. Le 29 ديسمبر، ça va، بعدي ب3 ايام، ها بعدي ب3 ايام مش وقتاش le 21 ديسمبر؟ 29. 29. Voilà. ومحمد علي اليوم le 5. نجم نقول لكم الزوز كل عام وانتم حيين بخير. عايش. Happy birthday، طفي الضو الليل حلات، عبي قرش جاتوات، يوم شبعة كادوات، البرا وفي الانترنت، boîte مبلع ميساجات، خنفدوك بالابلات، نهنيو فيك ولاد وبنات، happy عيد ميلاد. امنياتك؟ خلينا بلاش جاتو. هاي يا رجال جاتو. امنياتك محمد علي؟ امنياتي ان شاء الله، امنياتي معناها تونس كامله ان شاء الله الوضع نتاع تونس يتحسن، ان شاء الله التاكسيات زاد امورنا الماديه تتحسن. هاي هاو دخلنا في وان شاء الله الصحيح. السياحه تتحسن، وان شاء الله انتم ديما متالقين. يعيش، بارك الله. تتحسن. انيس، امنياتك؟ والله امنياتي كيما خويا محمد علي، ان شاء الله البلاد تركح، ان شاء الله السياحه ترجع بالكدا. انا الجمعه اللي فاتت مشيت للمستير، شيء حزن، شيء يقص القلب، وتله مسكره. تعب الامور غادي. شيء يحزن، مش كي ترى السياحة تدور في الوتله في les zones touristiques، شيء مسكر، ناس ما غيرش لاقيه تخدم. طب l'hôtel تلقاه فارغ، ديسكوتيكات، salons de thé كلهم فارغين. شيء حزن يعني، الواحد ماذا بيه البلاد تركح، ترجع السياحه. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله ترجع. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. ان شاء الله ترجع السياحه. يعطيك الصحة انيس. الناس تخدم على روحها برك. الف مبروك ال 100 دينار. محمد علي، مبروك عيد ميلادك. عايشك، يرحم والديكم وبارك الله فيكم. عايشك، عايشكم كل، ان شاء الله انتم الكل كل عام وانتم حيين. ان شاء الله. شكرا لك محمد علي، شكرا لك انيس، مبروك. ميرسي مروان. فاتي كان معنا في التصوير، شكرا. فاتي غازي. هكاك فاتي. فاتي النظيف. يعطيك الصحة غازي. merci beaucoup نزار. ميرسي مالك. اهلا وسهلا. ميرسي لزملائنا في قسم الاخبار. مالك غدوه absent. والويب. غدوه absent، نقعد الريفس خويا، نقرا على روحي. عندي امنية اخرى. ربي ان شاء الله بالنجاح خونا. ميرسي، عايشك. ان شاء الله بالنجاح. نبرو خويا، الوقت يجيب، الوقت يجيب. الوقت صعيب ان شاء الله. هذاك علاش كوت بلاي باش يغنينا كلوك. من 7 ل 8 عندكم ساعة موزيكا تونسيه، مخلطه، سامحني مروان، مخلطه. panaché. 100 جرام مخلطه. كم شكشكه. من 8 حتى ل 11 جا معز déjà ما عادش بطلت، très bien رامي واحدة اليوم في ديديكاب وبرشا موزيكا. نتقابلوا غدوه ان شاء الله، تصبح على خير. كاب FM، الكلمة ليك.